السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الأخوات، أنا جيت وجيتكم بهاد مجموعة من الصور. اللي بغى يا الأخوات يجي لهاد المحل يكتب عندي في ال commentaire ويدخل عندي ويكتب لي شي تعليق وقول لي بغيت هاد المحل، وأنا غادي نرشدو مزيان بفيديو كبير إن شاء الله كيشرح مزيان فين تلقاو هاد المحل. راه عاد حل حدايا جديد. لهذا الأخوات كنتمنى لكم هاد الصور تنال الإعجاب نتاعكم، وراه رخيص الثمن ديال هاد الملابس، راه ما غاليش بزاف. إلا كتبوا لي وديك الساعة أنا غنتواصل معاكم ونوريكم فين جا هاد المحل. المهم نقول لكم غير فين كاين بالذات. هاد البلاصة اللي فيها هاد الحوايج مدينة مكناس. ومن بعد تواصلوا معايا إن شاء الله ونوريكم فين كاين هاد المحل. راه فيه هاد الملابس العجيبة الغزالة اللي شافها المهم كيشريها، حقاش هاد الملابس ديال الناس اللي زعما مستطيعين باش يشريو هاد الملابس. يلا الأخوات، ما بقى إلا نقول لكم مع السلامة وإلى الملتقى وإلى فيديو آخر إن شاء الله. ما عليكم إلا تخليوا لي واحد التعليق وتسولوني وأنا نجاوبكم. وبالسلامة عليكم. أترككم في رعاية الله وحفظه. وغنخليكم مع هاد الصور حتى النهاية، وبالتوفيق لجميع الأخوات. ما بقى إلا نقول لكم مع السلامة وبسلامة.